السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ديك لا كيسيون 3 ونبداو على بركه الله. في هاد لا كيسيون 3 عطاونا سوا لو تريبل ا بي سي ان تريبل غيال، بمعنى اخر او بي و سي بجوج بثلاثه بهم سون دي غيال تيل كو ا انفيريور ستريكتومون من بي. قالوا لنا في لا كيسيون مونطري كو داك ليكيفالونس راه فري، بغينا نمونطريو بان داك ليكيفالونس راه فري. دونك اش غندير معكم دابا هنايا؟ غنستعمل معكم الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. غنمونطري لامبليكاسيون، هاد لامبليكاسيون الاولانيه في هاد الاتجاه، ومن بعد نحاول نمونطري معكم في هاد لو سونس الاخر. دونك شنو بغينا ندير؟ دونك سوا A B C à partir de R à la puissance 3 tel que A inférieur strictement من B. montrons que شنو بغينا نمونطريو؟ بأنه راه C à partir de l'intervalle fermé AB سي اي سولمون سي. هاديك سي سولمون سي هي عندي هاد لامبليكاسيون وعندنا هاد لامبليكاسيون، ما درت والو غير درت المعنى تاع ديك ليكيفالونس، هي عندي دوبل امبليكاسيون. سي سولمون سي شنو il existe au moins واحد تي من لانترفال فيرمي 0 تيل كو سي ايكال ا تي بلس بي فاكتور دو 1 موان تي. هادشي اللي بغينا نمونطريو. دونك اش غندير؟ قلت لكم غندير معكم الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. غنمونطري هاد لامبليكاسيون وحتى هاد لامبليكاسيون نبدا بهاد لامبليكاسيون هادي. نبدا بهاد لامبليكاسيون. دونك غنسيبوزي باش نمونطري بان هادشي امبليك. دابا بغيت نبدا معكم بهاد لامبليكاسيون هادي. باش نمونطري هادشي اش غندير؟ غادي نسيبوزي هادشي ونحاول نمونطري بان سي ابارتير لانترفال فيرمي ا بي. دونك اش غنسيبوزي هنايا؟ Supposons que il existe au moins واحد t à partir de l'intervalle fermé 0,1 tel que شنو؟ tel que c égale à t plus قلنا b 1 moins t. مزيان. اشنو خصنا نمونطري دابا؟ خصنا نمونطري بان هاد لو نومبر سي هذا مالو راه à partir de l'intervalle فيرمي ابي. مزيان. الا بغيتي تمشي تخدم بهاد الا بغيتي دير لونكادرومون تاع هادي ولونكادرومون تاع غتجيك شويه صعيبه. دونك اش غندير؟ غنحاول نفاكتوريزي بهاد تي هادي. دونك غتعطينا هنا ا تي بلس بي موان بي تي. دونك شنو عندي هنا تي وعندي هنا تي غادي نفاكتوريزي بها. دونك غتعطينا ا موان بي فوا تي، ما درت والو غير عندي تي هنا وفاكتوريزيت بها بلس بي. دونك ما غاديش في لونكادرومون ما غاديش نستعمل هادي، لا غنستعمل هادي، غنستعمل هاد ليكريتور هادي. مزيان. اون ما تنساوش بان تي راه ابارتي لهاد لانترفال هذا. دونك هادشي امبليك بان شنو؟ تي ابارتي لهاد لانترفال كتعني بان تي راه كومبري او ايكال بين 0 و 1. مزيان. لاحظوا معايا هنايا بان عندي راه انفيريور ستريكتومون من بي. دونك غتعطينا بان موان بي راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك غنمشي لهاد لونكادرومون تاعتي وغادي نملتيبلي هاد لي مونبر كاملين في موان بي، غير هو راه خصني نغير لوردر. علاش؟ لان موان بي راه ستريكتومون نيجاتيف. مزيان. دونك اش غندير هنايا؟ غادي نحتفظ بلوردر ولكن غنغير البلايص. دونك غتعطينا واحد في موان بي، ها هي هنا غتعطينا موان بي فوا تي، وهنايا موان بي فوا 0 اللي هي 0 غتبقى هنايا. ضربت في موان بي، انا ما غيرتش لوردر ولكن غيرت البلايص، غيخرج لنا هادشي. شنو باقي خصني باش نلقى لونكادرومون تاع السي؟
دابا الله درت لونكادرومون تاع هادي، غادي في هاد لي مومبر كاملين غادي ناجوتي بي. دوك عطاتينا ا موان بي بلس بي، هنا غتعطينا ا موان بي فوا تي، غادي ناجوتي بي، وهنا غتعطينا 0 بلس بي اللي هي بي. غتمشي لنا هادي مع هادي، دونك عطاتينا ا، وشنا هي هاد الكونتيتي هادي؟ هادي راه هي سي. الوغ شنو لقيت دابا؟ لقيت بان سي راه ابارتي لانترفال فيرمي ا بي. دونك انا مونطريت هادي، انا مونطريت هاد لامبليكاسيون هادي مزيان. سي بوزيت هادشي، مونطريت هاد لامبليكاسيون هادي. دابا اش غندير؟ غنحاول نمونطري معكم هاد لامبليكاسيون. غنسيبوزي بان سي كاينه في لانترفال ا بي، وغنحاول نمونطري هادشي. دونك دابا غنحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا. دونك واش غندير هنا؟ سيبوزون كو غنسيبوزي بان سي ابارتي لهاد لانترفال فيرمي هذا. واش خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بهادشي. اي مونطرون كو il existe au moins واحد تي من الانترفال 0 1 انترفال فيرمي تيل كو سي كتساوي ا تي بلس بي فاكتور دو 1 موان تي. مزيان. دابا هنا شنو خصني نمونطري جوج تاع الحوايج. خصني نمونطري بانه راه كاين واحد تي اللي كاين في هاد الانترفال، وعاد غنمونطري بان داك تي، داك لو نومبر تي اللي هو كاين في الانترفال كيفيريفي هاد ليغاليتيات. لاحظوا معايا اش غندير. غنمشي نبدا من هادشي. اون هاد ليكواسيون اللي غنمونطري خصني نفيريفي بان سي كيساوي هادشي. اش غندير؟ غنمشي نطلق منه. سي سلمون شنو غندير هنا؟ غنحاول من هاد ليكواسيون هادي غنحاول نجبد شنو هو تي، حيت الهدف هنايا هو خصني نمونطري ليكزيستونس تاع هاد تي. دونك غنمشي لهادي وغنحاول نجبد شحال كتساوي تي. دونك سي كتساوي، ردوا معايا البال راه فايت وصلنا قبيله لهادي. دونك غتعطينا هي ا موان بي تي بلس بي ياك. وغير نقصت هاد لي زيتاب هادو ومشيت نيشان لهادي. مزيان. دونك غتعطينا هنا بان سي موان بي تيكال شنو؟ ا موان بي كلشي في تي. غنلقى نحاولو نجبدو تي. دونك غتعطينا بان تي كتساوي شنو؟ سي موان بي على ا موان بي. مزيان. غنضرب هنا في الموا، غنضرب هنا في الموا. دونك غتعطينا بان تي كتساوي شنو؟ بي موان سي على بي موا. من بعد غتعرفوا علاش قلبت هذه وهذه، علاش ما غنخدمش بالي، غنخدم بالي لان هذه ساهله في واحد لونكادرومون. يلا تبعوا معايا شنو غندير. اشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بانه إلي اكزيست واحد تي اللي كيفيريفي هذه. دابا شنو مونطريت هنا؟ مونطريت دابا ليكزيستونس. راه دابا كاين واحد لو نومبر تي اللي كيفيريفي هذه، لان مشيت بلي زيكيفالونس. دونك الا كان تي ايكال هذا الشيء دونك راه غتكون هذه صحيحه. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت ليكزيستونس تاع سي. دونك اش غندير هنا؟ اون بخون اشنو؟ غادي ناخدو تي كتساوي بي موان سي على بي موان ا. مزيان. اي اون بويسكو هنا مشيت بلي زيكيفالونس، دونك هاد تي هذا دابا خديت تي هو هذا، دونك غيكون هادشي صحيح. دونك اون شنو؟ اون سي إيكال ا فوا تي بلس بي فاكتور دو 1 موان تي. دابا شنو بقى ليا نمونطري؟ دابا راه لقيت تي، راه لقيتها، انا خديت تي كتساوي هادشي. شنو بقى ليا؟ بقى ليا غير نمونطري بان تي راه كاينه في الانترفال 0 1. هادشي اللي بقى ليا. شنو بقى لنا؟ قلنا بقى لنا غير نمونطري بان دابا بقى ليا نمونطري اسكو تي ابارتي لهاد الانترفال هذا. هادشي اللي بقى لنا. مزيان. نحاول نمونطري بان تي ماشي يسمحوا لي عفاكم هنا 0 1. بقى ليا غير نمونطري بان تي كاينه في الانترفال 0 1 ماشي ابي 0 1.
مزيان. اون ما تنساوش بان هذه راه سيبوزيتها، دونك عندي الحق نستعملها. اون سي ابارتي لانترفال فيرمي ا بي، دونك هادشي راه امبليك بان سي راه كومبري و ايكال بين شنو؟ بين ا و بي. مزيان. شنو غندير هنايا؟ الا رديتو البال هنا عندي بي موان سي، دونك غنمشي لهاد سميتو غنملتيبلي هاد لونكادرونمون كامل في موان زا، دونك عطاتني موان بي موان سي موان ا. علاش غيرت الاوردر؟ انا ما غيرتش الاوردر، غيرت البلايص. علاش؟ لان ضربت في موان زا، وموان زا راه ستريكتومون نيجاتيف. مزيان. شنو بقى لي هنايا؟ بقى لي انا اجوتي. غنحاول دابا لا درت لونكادرومون تاع موان سي، غادي ناجوتي دابا، غادي ناجوتي بي. دوك ملي غنا اجوتي هنا بي غتعطينا هنا زيرو، غتعطينا هنا بي موان سي، وغتعطينا هنا بي موان ا. اجوتي هنا بي وهنا بي وهنا بي، هنا بي موان بي زيرو، ها هي هنا وها هي هنا. اشنو بقى ليا؟ غادي نديفيزي على بي موان ا. دابا علاش قلبت؟ وبيلا كانت ا موان بي ورجعتها ضربت هنا في الموان هنا في الموان، باش ملي نديفيزي هنا على بي موان ا ما نقلبش الاوردر. حيت هنايا اش كتعني؟ كتعني بان بي موان ا راه غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك غنمشي دابا هنايا غنديفيزي كلشي على بي موان ا. ملي غنديفيزي كلشي على بي موان ا ما غاديش نغير الاوردر. علاش؟ لان بي موان ا راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك زيرو على بي موان ا تعطينا زيرو، هنا بي موان سي على بي موان ا، وهنا بي موان ا على بي موان ا غتعطينا واحد. وشنو هو هادشي؟ راه هو داك لو نومبر تي. دونك شنو مونطري دابا؟ بان تي راه ابارتيان، سمحوا لي هنا كاينه ان. دونك شنو مونطري دابا؟ بان تي ابارتيان لانترفال فيرمي 0 0. ها هو ليكزيستونس. هنا فيريفيت بان كاين في لانترفال 0 0 1. وتقدروا تمشيو لهنايا، تقدر تمشي تحسبوا هادي، عوضوا تي بهذا الشيء، حسبوا راه غادي تلقاو هو السي. بويسكو خديت تي هو هذا، دونك غتكون غادي نفيريفي حيت مشيت بلي زيكيفالونس. نتمنى هذا الشيء يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.